السلام عليكم شباب. اليوم جينا لكم من يم الدجاجات. نحن بالحر شوي. روح. يلا يلا تشميس، بس هذا معوق والله. يعني لا يخاف. يعني ايه يا شباب، خطير طنفوف. والله امشي عمي، امشي امشي عمي. بابا هذا من ورا خواته مسويات بيه، باع رجليناته عجب. روح يلا روح. وهاي هي وفرخها. هذا مال البارحة، هذا مال البارحة صدموه شباب. عندنا تفقيس شباب، هاي عندنا هنا تفقيس، عندنا هنا تفقيس، وعندنا بهاي الخانة، وعندنا هناك همينة. شباب اللي حاطه جوا بيض ما دجاج. اي والله شباب. انا اطبلكم على هذا البرج. هذا مال البارحة شباب، طير عالمي شباب. باعوه اشوفكم وياه زين شباب. 16 ريشة ذيله. والله شباب باب طير دعنا. هذا طير هنا يطير يمنا، هذا ترى هذا طير هنا. هو تعب انتك كان يجي ينزل. عندنا شباب هذه رجعنا للرس القديم. هاكم تفضلوا. تعرف عمر خستك حبيبي. طب هذا الرس عمل القديم، هذا راد يموت الا 5. هذا والله شباب راد يموت يا شباب، وكان نرجع صحته لان شباب زق هواي. بعد شباب هذا بيضتين على الباب تفقيس. تعال طلع يمه. هاي شباب هاي طلعنا عيني يابا. خلينا هنا. واو حطيت بيض ما دجاج عربي. دوام ليش شباب؟ لان هذن ما يبيضن عندي، هذا الزوج منهم 40 شده. وهذه هي هاي طيرة چينية، وهذا اشفح باعوه هذا. اي هذا ما يشدن، فانا ذب جوهم بيض ماليشي. شوفونا ذن الزوج تخريج جديد. هذين يا شباب. عندنا هذا من 1، هاي 3، هاي 3. يلا شباب، واحد من الودع راح باب قمز وقاع بشجرة هنا مغربية وعماجة. قلت خلي يولي. هذا شباب هاي فروخنا باب، بس هذا فري ماشي ماشي. قالوا لي هذا الاسود باعوه شباب. انا ما عندي حظ بالاسود، لا يندقر لو شوف شو يصير بيه. بس باقي الالوان حلوه ما شاء الله. باع هذا شباب، هذا الشمسي، وذاك الشمس الاخ، هذا الابيض، امديك الابيض يا شباب. وعندك هنا هذا دي شمي، هذا شمسي، هذا دجاجه السوداء دجاجه شباب. ماشيين والله طعامه. اي، خلنا نطلع لكم هذين الشباب الفروخ. اقطع وارجع لكم شباب. هاي طلعت ثلاثتين هم يشمسن بس بعد ثلاثتين يصعد الستارة، بس هذا، بس هذاك، بس هذا يصعد الستارة لان اكبر منهن. بس حرامات، هم يعني هم يعني مخرجه مسدود، ما حاصل ماش بي، هم مريض وبيجي بعينه. وهاي باقية شباب، عبالي افتح المسبح مال المي. اي والله شباب، خل اقطع وارجع لكم اجيب لي مسبح. يا شباب، هاي بقى خلينا نحارش، ما نحارش شباب، بس هذا شوف يصعد لو هاي. هذا ما يصعد. لا تنسون اللايك والاشتراك، وصلونا ل 300 متابع.